السلام عليكم ورحمة الله. نكملوا مع السلسلة هذه تاع الامتحانات. كيف كيف هنا كاين بالك نلقاو شوية شروحات ولا، المهم si كان شوية شروحات صح. نبداو بالأولى، ممنوع مرور شاحنات. ممنوع مرور، تنجم تقولوا الشاحنة اللي توزن 5.5 طن، ابتداء من 5.5 طن. ممنوع مرور الشاحنة اللي توزن أكثر من 5.5 طن. من الأفضل تقولوا ممنوع مرور عربة توزن أكثر من 5.5 طن. عربة فيها en général، فيها بالك بوكلة، فيها شاحنة، والعربة ما تعرفوش راح تكون. موقف حافلات، حذاري ممر الراجلين، حذاري حادث مرور مؤقت، هذه بلاكة مجدد. parking لمن؟ للسيارات اللي تجر عربات، ولا نقولوا parking تاع التخييم. حذاري سكة حديدية محروسة مكهربة، les câbles هذوك تاع l'électricité. ممنوع كلاكسون. طريق مضمون في دخلة تاع مدينة على طريق وطني، ديطايها غير بالعقل. طريق مضمون في دخلة تاع مدينة على طريق وطني، مادام راهي مسبوغة بالأحمر، لو كان راهي بالأصفر نقولوا طريق ولائي. نهاية الطريق مضمون في دخلة تاع مدينة على طريق وطني. balise في منعرج خطير على اليمين، balise في منعرج خطير على اليمين. هذا ممنوع نفوت السرعة 90، السرعة اللازمة 30، نهاية منع السرعة 30، ممنوع ال doublage، ممنوع التجاوز، نهاية منع التجاوز للشاحنات. إن شاء الله مفهومة. نجو لهذا. balise على 150 متر، قلت لك دايما باش ما تتلفلكش اقرا البلاكه اللي كاينه. كاين balise على 150 متر وكاينه منا طريق مضمونه، انا نروح للسهله، طريق مضمونه الحق اللي فيها هذو زوج، هذو ثلاثه يفوتوا، هذا يتحقق ويفوت. نجو لهنا كاين بلاكه وكاين ضوء، الضوء راهو يشعل، بلاكه ما نغزرش فيها كاع. تقاطع طريقين بالاضواء، يفوتوا هذو، هذا يسند الأخضر. نهاية الطريق المضمون على 400 متر. ومن بعد نمشو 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 balise نصيبوه في طريق صغيرة والحق المول طريق كبيرة. بزاف اللي يغلط ويقول لك يروح هذا، non، ال balise مقابلك انت، عشان لو كان مقابل هذاك اللي من هيه انت ما تشوفوش، معناتها مقابلنا حنايا. يفوت مول الطوموبيل الحمراء باش حنايا نتحققو ونفوتو. هنا واش يخصني؟ نقرا هذه تجاوب هذه، اقرا ماشي تقراها قدامه بالصوت، عشان الا قلت له balise على 150 متر هو يدير في حسابه باللي هنا يجي balise على 150 متر وتاع شي مشوي، انت ديرها في راسك. balise على 150 متر نصيبو في طريق صغيره الحق طريق كبيره، هذه طريق كبيره معناتها تجي بلاكه تاع طريق كبيره تقطعها طريق صغيره، ولا تجي بلاكه تاع طريق مضمونه، هذه ولا الاخرى تاع طريق كبيره تقطعها طريق صغيره. صح، هذه نخلوها هي التاليه، هذه نخلوها هي التاليه. نجو لهنا rond-point الحق اللي فيها يفوت هذاك وهذا يتحقق ويفوت بكل بساطه. كاين بلاكا وكاين ضو غماز وكاين بوليسي، ما نغزرش فيهم كاع، نغزر غير في البوليسي. تقاطع طريقين بالبوليسي، هادو زوج يفوت فيهم وهادو زوج يستناو اشاره الشرطي، هكذا قولها له. التجاوز خلي مورانا الخط المستمر ولا متقطع، نقول له مسموح التجاوز. وشنو نزيد له كلمه، la plupart يحوسوا عليها هذه الكلمه، مسموح التجاوز بصح بالوحده. علاه؟ على خاطر في الورقه تاع الاسئله هذيك كنا قلنا وين ممنوع التجاوز. ممنوع التجاوز في cortège، شنو هذا؟ ممنوع تجاوز cortège، معناتها ممنوع تتجاوز في زوج، كله مسموح التجاوز. وشنو نتجاوز بالوحده، هذا ما كان نزيد له هذه الكلمه. نجو لهذا. صح. هذه كاين ضوء اصفر غماز وكاين plaque. الضوء اصفر غماز خلاص ملغي، ما اكزيستيش قدام ال plaque. ال plaque واش تقول لي؟ راهي تقول طريق مضمونه والحق اللي فيها، طريق مضمونه والحق اللي فيها. بصح طريق مضمونه ماهيش رايحة قباله، من تحت راهم راسمين لنا واحد ال schéma صغير. اصلا نجيب لكم ورقة بي فيه باش نفهموها. كلامك ما في لا تبان، ماهيش تبان. صح، راهي دايرة، دوك نرسمها هنا ونوريها لكم. دايرة هاك، هذه مخدومة حامقه، وهنا كاين هاك وكاين هاك. راهي مرسومه هكا. هنا طريق مضمونه، معناتها طريق مضمونه وراهي هاي دايرة. هنا ما تبانلناش مليح، copie، ما عرفتش نقول لك انا كتاب original، هذه copie. بصح في الكتاب تاع ال ingénieur تبان لك مليح باللي الطريق المضمونه راهي دايرة. هذه هي طريق المضمونه. كاينه طوموبيل الحمراء والطوموبيل الزرقاء، هما اللي عندهم الحق. هذا عنده balise وهذا اللي جاي منا عنده balise ثاني. صح. هنا كيفاش نفوتوهم؟ لو كان نقولوا يفوتوا صحاب طريق مضمونه يديروا لنا ديقه في الوسط. صح. راح تقول لي اليمنى الفارغة، ما تهمنيش اليمنى الفارغة، على خاطرش هذا اليمنى تاعو فيها stop normal، هذا اليمنى تاعو فيها طريق كبيرة. نقول اللي عنده اليمنى تاعو محمية، ما نقولش فارغة. يعني ايماجينيو هنا كاين كاميو جاي بابور كاع منا، هذا الكاميو اللي هو جاي كي يلحق لهنا يحبس بلا مزيتو على خاطرش عنده balise. هذا كي يمشي راهو ضامن باللي ولا واحد راح يخرج له من الجهة اليمنى، معناتها يمشي à l'aise، راهو ضامن حتى وكي يكون جاي كاميو ضامن باللي هذاك الكاميو يحبس، معناتها يفوت هذا الاول علاه اليمنى نتاعو محمية، ومن بعد يفوت هذا. في هادو الزوج يتحقوا ويفوتوا. تنجم تقول l'ingénieur يتحقوا ويزوجوا الا كانوا مرسومه تاع طوموبيل، الا ما كاش كل هذا يتحقق ويفوت. ان شاء الله مفهومه، وإلا ما فهمتوش كومونتيو ونعاود نشرحها لكم ان شاء الله. نروحوا للفيديو numéro 7. صحيت.